جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. خرج. بتاع الرياضة بتاع داخل نديها معناها اللي تخدم في الروضة تحس ولدها بس خمرمر واللي مروح من البيت كذا صب المطر المياه تبقى نص الديار. مشينا للمعتمد ما سمعنا، مشينا للوالي ما سمعنا، مشينا لرئيس البلدية قال برا سكروا الكياس وتفاهموا. فهمت؟ من فضلك يعني شنو حاجتنا؟ حاجتنا حتى شيء لا نضرب لا نحبوا الهمجية، حاجتنا قالت المسخ هذاك الولاس قادرة باش تصلحوا، البلدية قادرة باش تصلحوا. قداش عنده الوسخ هذاك؟ عنده 4 ايام ولا 5 ايام. من 95 من 95 من 95 من قبل وهو هابط كلمة كده. هذاك عنده عام ولا يوسف هالنهارين اكثر كاش اكثر مش نحكي. البلدية ما يجي قاعدة تخدم كان نكذب برا تفرج الماء كيفاش ينبع. اي ولت فسقيه ولت فسقيه الفسقيه بتاع القروان حاولت لنا. يعني كده بحبس تاكسي حاله صناعة الحالة الزقوات ما عندناش، ولا الزقوات ما عندناش ولا ناس مصايبه علينا في ديارنا. est-ce que logique هذا معقول؟ كان معقول ما يسالش، ولو شو كان هاو ننتخبوا فلان ننتخبوا فلان، ماناش هم منتخبين حتى حد. انا ما يعملوا لنا حل صعب. ما كانش الكياس مسكر ما يحتاج الحل. الكياس ولات تدخل مسخه اللي يسرق يروح حومة الزيتون حومة الوسخ. الى متى نبقاو؟ الى متى نبقاو على الحال؟ صغارنا يمشيو يقراو ذلك يحطوا فيهم هكا علاش؟ في الاخر يصعب علينا الناس نتاع تحريات يقضى علينا احنا. يصعبوا علينا، انت كي تكلمهم تقول لهم هكا تمشي لبالي يقول لك يا وسيم يا وسيم الحق تقولي له تعدى قريب للسيك وغدوه امشوا شكينا 1000 مرة في مرة. كله تربه. جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها.